السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رسالتي للسيدات، واعتبريها نصيحة. تاخذي فيها أو ما تقتنعي بالكلام، الأمر راجع لك. نصيحتي هي كالآتي: لازم توجدي لك مصدر دخل ثابت مهما كانت الأسباب، شهادتك ثانوية، معهد أو جامعية، اشتغلي فيها ولا تجلسي في البيت. وحتى لو جلستي في البيت بعد الشهادة، أوجدي مصدر دخل ثابت. لازم يكون عندك مبالغك الشخصية، حتى لو كان زوجك عنده راتب وانتي عندك راتب، راتبك خليه على جنب للزمان، ما تعرفي ايش الأيام جاية. حاولي انه يكون لك كيان، وان تكون لك ذمة مالية مستقلة. أقل القليل، أحيانا يكون الزوج مو موجود، وأحيانا تكون ما متوفر مبالغ لحد ما ينزل الراتب على سبيل المثال، وانتي تحتاجي لوازم نسائية خاصة. ليش ما يكون عندك مبلغ ثابت موجود متوفر عندك، سواء في حسابك البنكي أو عندك مبلغ كاش تستطيعي من خلاله إنه أنت تدفعي. أو أحيانا يكون عندك مشوار خاص مع زميلاتك مثلا، عندك مبالغ، رحتي السوق وحصلتي شيء صار نفسك فيه، بغيتي تروحي لأي صالة تجميل، بغيتي تشتركي في الجيم النسائي، أي حاجة في نفسك فيها تدفعيها من مالك الخاص دون المبلغ اللي يعطيك إياه الزوج شخصيا ليكي أنت كاحتياجاتك الخاصة كزوجة. اللي من الحياة صارت غالية، ما قلنا ما تساعدي الزوج، ما قلنا ما تصرفي في البيت، بالعكس هذا يزيد علاقتك مع زوجك ويوطرها. لكن في ذات الوقت لازم يكون لك كيانك وشخصيتك المستقلة. أحيانا نسوي مستقبل لأولادنا بحيث إنه إحنا ندرسهم في أحسن الجامعات وأحسن المدارس الخاصة، ونضمن لهم مستقبل أفضل وحياة بكل رفاهية وسعادة. لذا لازم يكون لك مكانتك في المجتمع، تكون لك وظيفتك، ويكون لك مكانك واسمك، وتكون لك ذمتك المالية المستقلة ورواتبك تعملي فيها اللي تريدي بدون ما أحد يحاسبك من وين ولوين وليش. تكون لك حريتك المالية تفعلي فيها ما تريدي. وأيضا نفكر فيها بطريقة عملية. الزمان ما زمان مثل ما يقولوا أهالينا، تغيرت الحياة، صارت الحياة غالية. ليش ما أجمع وأستثمر، أسوي لي بيت وأجر، أسوي لي أرض وأستثمرها، ومشاريع كثيرة وأفكار كثيرة. نصيحتي الأخيرة: كوني دوما مستقلة ماديا، وحافظي على هذه الاستقلالية. وصلنا لنهاية الحلقة، أتمنى أن تكون قد نالت على استحسانكم. نلتقي في الحلقة القادمة، دمتم بود وفي أمان الله.